معكم اخواتي كي دايرين بخير. نتمنى الفيديو ديال اليوم ان شاء الله يلقاكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نقدم واحد لابيشو شوكولا وغادي نشاركها معكم ان شاء الله. اللي عندنا في المقادير ديالها اول حاجه غادي نديرو جينواز. عندي واحد 15 غرام ديال الكاكاو، 60 غرام ديال الدقيق، 60 غرام ديال سنيده، جوج بيضات وساشي ديال الفاني. اذا اول حاجه غادي نبدا بها، غادي نخدم البيض وغادي ننزلو هنا في الزلافه. غادي كنبدا نطبق يعني البيض مزيان وغادي نضيف ليه السنيده حتى يضاعف لي الحجم ديالو. عاد غنرجع معكم. شوفوا ملي كيطلع لي البيض غادي نزيد الساشي ديال الفاني ونضرب ضريبه وحده صافي. وغادي نحبس باش نضيف النواشف اللي هما الدقيق والكاكاو. اذا صافي هنا غادي نحبسوا الباطور ديالنا وغادي نجيب واحد السباتولا وغادي نبدا ندخل. غنسبق الكاكاو هو الاول بطبيعه الحال يكونوا النواشف مغربلين. علاش حنا دايرين غير كميه قليله ديال الجينواز؟ لان غنخدموا بها لابوش ولابوش ما يحتاجش لينا واحد الكميه كثيره ديال الجينواز، غير واحد القطعه. نتمنى ان شاء الله هاد لابوش يجيكم بسهل لان غنديرو بطريقه مبسطه اللي كل يقدر يديروا بها وما كيشدش واحد الوقت بزاف. يعني غادي نديروا المراحل يعني بساط، ما غيشدوش لنا الوقت بزاف. كنحاول ندخل داك الكاكاو مزيان. اذا الجينواز كل ما صوبناها وبقات لينا يعني مثلا الليله عاد خدمنا بها كل ما احسن. اذا هنا دخلت الكاكاو غادي نضيف الدقيق. غنديرو على جوج ديال الدفعات ودائما من التحت والفوق كما كتشوف. كنحاول نخدمو مزيان حتى ما يبقاش يبان ليا الدقيق. عاد نضيف الدفعه الثانيه. كنبقى على هذا الشكل حتى كنحس بالدقيق دخل كله في الخليط.
كما كتشوفوا صافي. ها هو دخل ليا الخليط كله، دخل فيه الدقيق. غادي نجيب دابا واحد الطاوه كما كتشوفوا على هذا الشكل، وهي اللي غنوزع فيها الخليط ديال الجينواز. اذا غنحاول نبسط الخليط، ولكن ما غاديش نوزعو على الطاوه كامله لان انا دايره كميه قليله اللي غتحتاج لنا غير لابيج ديالي. الا بغيتو نوزعو على الطاوه كامله خاصني ندير مقادير ديال 4 ديال البيضات، اما الا وزعتو دابا كتير كامل غتجيني طبقه رقيقه ديال الجينواز. كنحاول نشوف الطول ديال الجينواز يعني كافي بحال هكا، نعبر باش ما يجينيش قصيره ونبدا نقطع، ما فيه اللي بقى يقطع فيها. نديروها نيشان معبوره مقاده. الا بغيتو تجمعوا هذا الخليط هنا في الجناب نجمعوا شويه، الا بغيتها تجيني منفوخه، وانا من الاحسن تجيني شويه سميكه. اذا صافي انا غنكتفي بهذا القدر. غادي نشعل على الفران 180 درجه لمده 10 دقائق صافي، وغادي نزولها وغادي ندوزو دابا باش نوجدوا الكاناش اللي غادي نديرو في الوسط ديال لابوش ديالنا. بالنسبه للكريمه اللي غنديروها الوسط في لاموس، عندنا هنا واحد 150 غرام كريمه خاصه بالطبخ، 2 اصفار ديال البيض، 100 غرام ديال الشوكولاط النوعيه الممتازه ابيض، ممكن ديروا اسود، انا حيت باغا نديرها الوسط بيضاء، وهنا 3 المعالق كبار ديال سنيده، وعندي واحد 2 ديال الجيلاتين. اذا هنا بحال غنخدموا واحد الكريمه انجليزيه. اول حاجه غادي نبدا ناخذ الماء وغادي نحاول ندوب الجيلاتين فيه، نخلي الجيلاتين ديالي ترطب في هذا الماء. من جهه اخرى غادي ناخذ كاسرول وغادي نشعل عليه النار مهيله باش نخليه بحال يسخن باش نخدموا به الكريمه ديالنا. اذا كما كتشوفوا انا غنشعل عليه، وغادي ناخذ دابا زلافه غادي ندير فيها اصفر البيض، وغادي ندير دوك 3 المعالق كبار ديال السكر سنيده، وغادي نخدمهم مزيان مع بعضياتهم باش يتخلط ليا صفر البيض مع السكر سنيده. نحاول نجيب واحد المعلقه اللي غنخدم بها مزيان، حتى كنحس بداك الصفر البيض دخل مزيان سنيده. غادي نحاول نقيس الكريمه ديالي نشوفها واش سخنات، في نفس الوقت غادي نطفي على الجينواز ديالنا. كما كتشوفوا غادي نوريكم مباشره الجينواز بعد ما خرجت من الفران كيفاش جات بحال هكا.
غادي نخليها حتى تبرد تماما. عاد غنحيدها من الورق ديالها. غادي نرجعو فوق النار. بالنسبه للنوعيه ديال الكريمه ديال الطبخ، ديروا اي نوعيه. المهم نوريكم انا النوع اللي درت هاد الماركه. غادي ناخذ شويه من هاد الكريمه وغادي ننزلها هنا على صفر البيض، ونحاول نخلط مزيان. قاعده ديال لا كريم الانجليزيه، كاين اللي كيخدمها بالحليب وكاين اللي كيخدمها بالكريمه، ولكن بالكريمه غتجينا غنيه ولذيذه اكثر. صافي، وغادي نرجع الكل فوق النار مع التحراك المستمر حتى ديك الكريمه كنحس بها انسجمت. اذا باقي عندي واحد شويه الكاس في الزلافه، خصني نخلطو مزيان باش ما يبقاش ضايع ليا. نرجع الكل غير باش ما نضيعش داك صفار البيض والثاني اللي بقى لاصق ليا في الزلافه. ما غاديش نحبس التحراك، ومنين نحسوا بالجيلاتين ديالنا طابت نحاولوا نحيدوها من الماء، نخليوهاش لانها كتذوب لينا في داك الماء الا بقات بزاف في الماء. اذا الطريقه ديال الكريمه باش كنعرفوها وجدات كنديروا بحال هكا. الا ما رجعش لينا الخط ديال الخليط نعرفوها راه صافي وجدات. اذا غادي نحيدها ونوضعها جانبا، وغادي نضيف عليها الشوكولات باش غيزيد ليا ديك السخونيه ديال داك الكريمه. نخلي واحد شويه، وبنفس الوقت غنضيف كذلك الجيلاتين مباشره مع هاد الكريمه سخونه اللي غتخصها عندنا باش تذوب لينا الجيلاتين. ولكن قبل خاصني نعصرها مزيان بحال هكا. كما كتشوفوا كنحاول نخدم الخليط مزيان باش يذوب ليا، لا سواء الجيلاتين ولا الشوكولا. كنبقى نخلط مزيان، وغادي ندوز من واحد الجهه. غادي نجيب المول اللي غنستعمل فيه، هذا هو اللي غنستعمل فيه لابيش ديالي، ولكن اللي غادي نخدم فيه الكاناش هو هذا صغر منه، صغيور ولكن في الكاميرا تيبان كبير. غادي نجيب السلوفان ونحاول نغلف داك المول. انا ماشي ضروري نعمر داك المول حتى للفم، غير شويه باش يعطيني هذاك الشكل ديال الكاناج وسط لابوش. غادي نجيب المول ديالي، غادي نجيب الفيلم اليمونتير عفوا، نحاول كنلبسو ليه ونشوف الخليط واش تخلط مزيان وداب لي الكل مزيان، وغادي نفرغو في هذا المول. اذا هذا الخليط خاصني نفرغو ونخليه في المجمد حتى وكان يجمد ليا تماما. اذا تبارك الله راه عطينا ديك الكميه اللي بغينا. صافي غادي نغطي عليه وندخلو الكونجيلاتور حتى يجمد ليا، وعاد غادي ندوزو باش نكملو المرحله المواليه اللي هي الطبقه المقرمشه ولاموس. اذا غنخليكم حتى يجمد ليا الكاناج ديالي او لا كريم اونغليز ديالي اللي بعد ما كنضيفوا لها الشوكولا كتولي بافاروا. الطبقه المقرمشه عندي واحد الياغورت بنكهه الكراميل، وعندي 50 غرام ديال الشوكولاط من النوع الجيد،
وعندي 50 غرام ديال الفويتين، وهنا عندي السيرو اللي غادي نسقي به الجينواز ديالي اللي درت فيه واحد نص كاس ديال السكر سنيده مع كاس ديال الماء، وخليتهم حتى كيغلاو. بمجرد ما كتطلع ليا الغليه ويذوب ليا السكر صافي وكنطفي عليه، كنخليه هكا خفيف. بغيتو تنسمو، بغيتو تخليوه سيرو عادي كتخليوه سيرو عادي. اول حاجه غناخذ الشوكولا وغادي نذوبو ونرجعو. كما كتشوفوا بعد ما ذوبت الشوكولاط غادي نضيف هاد الياغورت بنكهه الكراميل، نحاول نخلطهم، عاد نضيف ليهم الفويتي. صافي غادي نضيف الفويتين هكا ساهله. غادي نجيب دابا الجينواز ديالي، نحاول ندخل داك الفويتين، ندخل ليه الشوكولاط كامل باش يتلبس ليا بالشوكولاطو الياغورت. وغادي نجيب الجينواز كما كتشوفوا. انا الجينواز شديتها وقطعتها العبار ديال المول ديال لابوش، قلبته قطعت به باندا اللي غادي نخدم بها. غادي اول حاجه بلاتي باش يبان لكم، اول حاجه غادي نسقيها بالسيرو غير شويه باش ما تجيناش ناشفه. وغادي ننزل عليها مباشره الطبقه اللي وجدنا المقرمشه. انا درتها طبقه يعني غنيه، تجي كلها ملبسه بهذا الكروكون. وغادي نوضعها شويه تبرد بالماء. وجدنا لاموس ديالنا، اللاموس عندنا واحد 2 ديال الجيلاتين، عندي 150 غرام ديال الشوكولاط بالحليب من نوعيه جيده بطبيعه الحال، عندي 2 صفار د البيض و2 معالق ديال السكر سنيده، 300 غرام ديال الكريمه ديال الخفق، وعندي 100 غرام ديال نسلي كراميل، وربع كاس ديال الماء. اذا هاد 4 كاس ديال الماء غادي نديرو في كاسرونه حتى يغلي ليا وبداو فقاعات كبار، عاد غادي نخدمو به. من جهه اخرى غادي ندوز انا غادي نطرب هاد صفر البيض هو والسكر سنيده مزيان باش منين يجي يطيب لينا السيرو نكون انا خلطت مزيان هاد السنيده وصفر البيض. هذاك السيرو هو اللي غيطيب ليا البيض اللي عندنا. اذا غادي نطربو صفر البيض واحد شويه.
بغيت نوريكم كيفاش خاصو يكون السيرو. اذا كما كتشوفوا صافي هنايا غير كيبداو فقاعات كبار وغادي نزولو باش نطرب به الصفر ديال البيض. اذا مباشره غادي نبدا نطرب وانا كنضيف. اذا صافي كنبدا نضرب فيه غير تيبرد ليا هذاك الماء طايب صافي وغادي نحيد. غادي ندوزو نوضعو على جنب وغادي ندوز باش نطلع الكريمه ديالي. ومن قبل خاصنا نرطبو الجيلاتين بطبيعه الحال. نطلع الكريمه وفي نفس الوقت رطبت هنا كما كتشوفوا الجيلاتين ودرت الشوكولا يذوب في حمام مريم لان الشوكولا هو اللي غادي ندوب فيه ديك الجيلاتين بعد ما ترطب. اذا كما كتشوفوا ما خصنيش نخليها طالعه بزاف لان ملي غادي نضيف لها الشوكولا غادي تزيد تشد في راسها. اذا لاكريم خصني نطلعها ميمونطي. غادي نضيف ليها نيسلي كراميل. نجيبو سباتول كما كتشوفوا كنحاول ندخل هذيك النيسلي كراميل مزيان. غادي نضربو على جنب. وهنا يذوب الشوكولاط ومن بعد ضفت عليه الجيلاتين باش تذوب لينا. غادي نبدا نضيف هذيك يعني لاباغاي اللي درنا بالسيرو وصفر البيض شويه بشويه وانا تنحرك باش كتنسجم ليا معاهم. كما كتشوفوا صافي. غندير الدفعه الاخيره هنا. هاد لاباري لانها بردات يعني مباشره غادي نضيفوا هاد الخليط في لاكريم شونتي ديالي.
فقط خاصهم ينسجموا ويتخلط كلشي مع بعضياتو. وغادي ندوز مباشره ننزل الخليط كامل هنايا ونخلطو. كنظن مكاينش سهل من هاد الطريقه. نعاود ننزل كلشي باش ما يضيع حتى حاجه. وغادي نبدا عاوتاني نخلط. غادي نبقى بهذه الطريقه حتى كنسالي الخليط كامل ان شاء الله باش ما يجيناش الفيديو طويل. ونرجع معكم. خديت المول ديال لابوش وغلفتو بالفيلم اليمونطير. اش غادي ندير دابا؟ غندير واحد الطبقه ديال لاموس اللي غنوزعها. نحاول نقاد هذا الفيلم اليمونطير باش ما يهبطش ليا. غادي نجيب واحد المعلقه غير صغيره باش نحاول نتحكم فيها باش نوزع لاموس، ونحاول انني نلبس القاع مزيان باش يجيني فيه كله لا كريم. علاش درنا الفيلم اليمونطير؟ باش كيسهل علينا باش ملي نبغيو نديموليه يجينا ساهل. كما كتشوفوا غادي نجيب الخليط اللي درنا في الاول، هذاك الكاناش اللي جمدنا في الاول غادي نديروه بالوسط. غنحاول نحيدو من الفيلم اليمونطير ونحطو الوسط. هو راه الجيلاتين اللي كتشدو بسهوله، ها هو عطاوه الوقت ديالو في الكونجيلاتور باش يجيكم شاد فراسو. منين تجيو تحيدوه يديمول لكم دغيا. نحاول نحيد الفيلم اليمونطير كما كتشوفوا بحال هكا. غادي نحيد هذاك اللي بقى ليا نقطعو بحال هكا. نحاول نقطعو من بعد غادي نسد بلاموس اللي بقات ليا. نحاول نسد فيه نحاول نقاد. من بعد عاد غادي نقاد بالسباتولا باش نعرف علاش درت المعلقه دابا غير باش نتحكم في الفيلم اليمونطير ما ينزلش ليا لداخل. حتى نحس براسي عمرت المول ديالي مزيان بداك لاموس. باقي ليا هنا الوسط كما كتشوفوا، خاصني مازال نزيد فيه. اذا هاد الكريمه راه كتجي نيشان ما غايجيش لكم منها حتى شي حاجه. ماشي مشكل هاد السباتول فيها الشوكولا. نحاولوا نقادوها باش يجي كلشي مقاد مبسط. اش غادي نجيبو دابا؟ غادي نجيبو الجينواز ديالنا اللي درنا لها ديك الطبقه
المقرمشه، ها هي. نجبدها من الثلاجه. كما كتشوفوا غادي نقلبها، يعني الطبقه المقرمشه غتجي من الداخل والجينواز غتجي من الفوق، ونحاول نثبت مزيان. وغادي ندير فيلم اليمونطير بحال هكا باش غادي نسد نغطيها ونرجعها للمجمد ليله كامله. علاش غادي نسدوها؟ غير باش ما تشمش لينا الريحه. خصنا ضروري نديروا لها الفيلم اليمونطير باش الا كانت عندنا في الكونجيلاتور الحوت ولا شي حاجه ما تشمش لينا الريحه ديال الحوت، ولا ما تشمش لينا ريحه البيض، ولا شوفوا على حساب شنو كاين في المجمد. اذا غادي نخليكم ان شاء الله حتى الغدا باذن الله، وندوزو باش نصاوبوا الكلاصاج، واللي هو المرحله الاخيره هي الكلاصاج. نوجدوا الكلاصاج ديال الحلوى اللي عندنا فيه 40 غرام ديال بودره الكاكاو، عندنا واحد 150 غرام سكر سنيده، 150 غرام ديال الكريمه خاصه بالطبخ، عندي 40 غرام ديال الماء، وعندي 2 جيلاتين. اذا اول حاجه غادي نبدا بها، غادي ننزل السكر وغادي ننزل الماء الكريمه، يعني كلشي دقه واحده الا الجيلاتين، وغنوضعها فوق النار، وغنزل الكاكاو. هادشي كله غنديرو فوق النار. طلع ليا الغليه، عاد غادي نحكي الجيلاتين، ولكن قبل غادي ناخذ الجيلاتين نرطبوها حتى هي في الماء. اذا غادي ناخذ الجيلاتين هنا، غادي نشعل على النار، غادي نكب عليها الماء. هذا الكلاصاج ساهل وما فيهش شي تعقيدات. غادي ننزل الجيلاتين ديالي نخليها حتى ترطب، وغادي ندوزو باش نخلطو الخليط ديالنا. نبقاو بالتحريك حتى تطلع ليا الغليه. في نفس الوقت كيدوب لنا داك السكر والماء كيغلى لينا. طريقه سهله. من هاد المنبر غادي نستغل الفرصه ونقول لكم ما تنساوش ديروا جيم الوصفه الى عجباتكم بعد ما تشوفوها، وما كرهتش تجربوها وتردوا عليا في التعاليق ديالكم. ديروا الاشتراك وبارطاجيو الوصفه مع الاصدقاء ديالكم باش تعم الفائده، وباش القناه تزيد لقدام ويعرفوها شحال ديال الناس. واللي دار تفعيل الجرس راه غادي يوصلوا كاع الوصفات اللي كننزل. كما كتشوفوا انا غنستمر في التحريك، بدا كينسجم الخليط، ما كيستغلش واحد الوقت كتير، راه دغيا
انا حاولت ما نقطعش الفيديو، خليته باش تشوفوا كيفاش كيكون. في نفس الوقت كنراقب الجيلاتين باش لا طابت نعصرها ما نخليهاش في الماء. بدنا الكلاصاج ديالنا ما كنكلاصيوش به الكاطو، هو سخون حتى كتولي درجه الحراره ديالو 32 درجه. ولا ما عندناش ترمومتر كندير غير الصبع ديالي وكنشوف الا دفا صافي كنخدم به. كما شفتوا ها هي بدات تطلع الميه. صافي غادي نحبس عليه ونبقى وغادي ندوزو باش نعملو فيه الجيلاتين. اذا الجيلاتين غنزيد نعصرها من الماء ونحرك مزيان، ومن بعد غادي نجيب الصفايه باش نصفيه باش الا كانوا شي كويرات ما يدوزوش. هنا الكاطو ديالنا راه بات ليله كامله حتى الغد عاد صوت الكلاصاج. والكلاصاج الا شاط راه ما كيضيعش، نديروه في المجمد حتى كنبغيو ونجبدوه نديروه في البان ماغي ونخدموا به. غادي نجيب الصفايه وزلافه ونصفي الخليط ديالي. كنحاول ندوز بشويه بشويه حيت ضروري تيبقاو دوك الكويرات ديال الكاكاو. غنستمر على هاد الطريقه حتى نسالي الكميه ديال الكلاصاج كلها ونخليه يدفى كما قلت لكم. ومن بعد عاد غادي ندوزو نكلاصيو به الكاطو. غنخليكم معايا بالما دفى لنا الكلاصاج ان شاء الله ونرجع معكم. الكلاصاج بعد ما برد وغادي نحاول نفرغو على الكاطو وانا غاده بشويه. راه واخا هكاك ما بردتوش بزاف لان الكاطو باقي جامد، الا بردتو بزاف غادي يجمد ليا فوق الكاطو دغيا. كما كتشوفوا الجنيبات اللي من القنيتات ماشي ضروري لان خاصنا نقطعوا طرف منهم باش نبينوا الديكور اللي الوسط. اللي طاحت لكم شي حاجه من التحت كنعاودوا نهزوها بالمعلقه الا ما قدناش الكلاصاج ونعاودوا انا ما غنكلاصيش هنا لان غنقطع هذوك الطريفات باش يبان ليا الديكور كما كتشوفوا. صافي غادي نخليه يشد في راسو وغادي ندوزو باش نكملو التزيين. اذا هنا كما كتشوفوا قطعت الجوانب باش يبان لنا داك الشكل ديالو. وغادي نجيب هذا الشوكولاط المفتول اي يعني نوع ديال التزيين غنزينو به. انا اختاريت هذا الشوكولاط. بطبيعه الحال ديروا شي حاجه من التحت باش لا طاح لكم غيطيح في التبصيل. هو ما تخليوش تيجمد الكلاصاج تماما باش يشد لكم فيه شويه كديكور، واللي ما بغاش يديرو يستغنى عليه. كما كتشوفوا انا درت هذا الجنب وغندور عاوتاني يدي نخافوا لا يطيح ونديروه الجهه الاخرى. بطبيعه الحال انا شاده بيدي لانه جامد، راه ماشي الا كان مطلوق راه ما نتحكمش فيه.
صافي بحال هذا الشكل. وغادي نحطو في طبق التقديم وغنوريكم الشوكولاتات اللي غادي نزين به. كتشوفوا غندير هذا النوع من الشوكولا، ومهم اللي عندكم غنزين به، ماشي بالضروره هو نديرو تزيين عادي. كما كتشوفوا، ونزيدو شي وحيده اخرى في الاخر. اذا كيبقى هذا هو لابوش ديالنا كما كتشوفوها. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم كما قلت لكم، وما تنساوش ديروا لي جيم للوصفه، ولا علاش لا ما تبارطاجيوهاش مع الاصدقاء. وما بقى ليا الا نقول لكم الى اللقاء في فيديو مقبل باذن الله.